بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم على قناتي صوفي في المطبخ. النهارده فيديو مشتريات جديد، منظمات للمطبخ على قد العيد. اسعارها كلها مش غالية والله، يعني معظمها ما بين العشرة والخمستاشر والعشرين. اللي فوق حاجات بسيطة عن كده، يعني اللي ازيد من العشرين حاجات بسيطة جدا، لكن كلها حاجات مهمة علشان تريحنا نفسيا في المطبخ وتنظم لنا ال- المطبخ احسن من الاكياس اللي بتبقى فوق بعض، والبهدله اللي بتحصل من فرفتة وهري وكده، زي اللي بيحصل في معظم المطابخ عندنا طبعا. اولا كده بداية، يعني قبل ما نتفرج على المشتريات، الحاجات دي يا جماعة انا ما جبتهاش كلها مرة واحدة، الحاجات دي جت على مراحل. بمعنى ان كل ما بنزل السوق بشتري الاكل والشرب، خلاص اتبقى معايا مثلا 20 جنيه 30 جنيه، بجيب حاجة او حاجتين على حسب الموجود معايا. تمام كده، يعني انا ما جبتش كل المشتريات دي مرة واحدة، يعني استحالة بيت هيجيب كل الحاجات ديت مرة واحدة في ظل الظروف اللي احنا فيها دي، مدارس وداخلين على رمضان. فانا بصراحة بقالي ازيد من شهر ونص او شهرين، اللي بيتوفر معايا بروح جايبه حاجتين من الحاجات ديت. طبعا مره نزلت انا وجوزي، وهوريكم المحل اللي احنا نزلناه. فطبعا استغلت ان هو معايا، فجبت شويه حاجات كده اللي هي اغلى بقى من العشرين. تمام. خليكي نصحى كده، استغل ان جوزك معاكي ودفعيه. يلا نشوف المشتريات مع بعض. طبعا اول حاجه المنظم الجميل ده، اللي كلنا طبعا شفناه ونازل كتير قوي على اليوتيوب. المنظم ده يا جماعة هايل جدا، يعني ما بياخدش مساحة. انا جربت ان احطه في الضلفة والله ما باين، يعني حطيت كذا واحد جنبه كده، لسه قدامه عايز وجنبه عايز كتير يعني. بصوا، هو بيشيل لتر ونص، بس لتر ونص سوايل. خلاص، هو اللهم صل على النبي، الماركة بتاعته اللي هي لمسة، طبعا لمسة دي معروفة ماركة كويسة. خلاص اهو. بصوا بيشيل لغاية 2.5 لتر، لغاية 2.5 لتر، ده الحجم الكبير ليه كده. قفل كده يتفتح من هنا، ده عشان لو حبيت ان انت تنزلي كده منه الحاجة، ولو حابة ان انت تفتحي كده. بصوا بيتفتح برضو بكل سهولة اهو. ده شكله، تحطي بقى فيه مكرونات، تحطي فيه رز، عدس، البقوليات بتاعتك. طبعا احنا ان شاء الله هننظم المطبخ مع بعض، وهوريكم هحط فيه ايه. ده كان عامل كام؟ 17 ونص. انا عارفة ان في اماكن تانية ب15، بس انا الاماكن التانية دي مش متوفر ان انا اروح لها باستمرار. فانا في محل جنبي فاتح، بصراحة لقيته ارخص من ان انا اروح المكان التاني دوت، ان انتوا عارفينه طبعا، رنين والحتت دي. انا المحل اللي جنبي ده بيبيع يعني تقريبا نفس السعر، فرق 2 جنيه، طب ما انا هدفعهم مواصلات. فاهمين ازاي؟ ده كان عامل 17 ونص. الصغير بتاعه اهو، برضو نفس ماركة لمسة اهو. ده بيشيل لغاية لتر ونص صافي، لتر ونص سوايل اهو. ده شكله برضو اهو، يعني يشيل حاجات برضو حلوة. وبرضو نفس الحكاية ليه، الفتحة بتاعته دي من هنا، بحيث ان انت ممكن تنزله منه كده اهو. ده كان عامل 13 جنيه. خلاص. في كمان انا جبت 6 من الكبير ده، وجبت 4 من الصغير ده، لان كانوا اخر 4 عند الراجل. فممكن اشوف لما انا اظبطهم في الضلفة، هشوف لو احتجت ان انا اجيب من الصغير ده تاني، هجيب 2 كمان، عشان يبقوا 6 كبير و6 صغير. جبت برضو دول المنظمات دي، العلب او علب التلاجة دي، دول كانوا 3 كده زي ما انتوا شايفينهم مع بعض. دول كانوا ب20 جنيه اهو. افتحها لكم برضو اهو. بص حبايبي اهي، بصوا ده شكلها، التلات علب كلهم مقاس واحد. حلو قوي برضو لو حطيتي مثلا بواقي اكل، جبن، حاجات زي كده في التلاجة، شكلها حلو برضو. والبلاستيك بتاعها صحي اهو، مكتوب عليه علامة 5 BB اهي ظاهرة اهي. خلاص، دول كانوا عاملين 20 جنيه 3 علب. جبت برضو اللي هو العلب بتاعة التوابل دي الحجم الوسط او الصغير دي تقريبا. اه دول كانوا ب30 جنيه التمانية. الواحدة بتتباع لوحدها كده، يعني هو ممكن يبيع لك طقم على بعضه، ولو انت عايزة علبة واحدة، العلبة الواحدة كانت ب4 جنيه. خلاص، فهو التمانية دول كانوا ب30 جنيه. تمام كده. في عندي كمان هنمشي كده بقى من اليمين للشمال، ربنا يجعلنا من اهل اليمين. في دي اللي هي الفرشة فيها سلك
دي عشان الحوض. عجبتني قوي برضو ان معاها غيارات برضو ليها اهي شكلها كده. بصوا اهي دي قلت عشان ادعك بيها الحوض وكده. دي كانوا معاها الغيارين بتوعها دول. دي كانت ب12.5. خلاص. في طبعا الجوانتي بتاع المواعين ده انا بحب النوع ده لان ده مبطن. ده كان عامل 15 جنيه. بصوا مبطن من جوه وكبير قوي عشان طبعا الكم وكده ما يغرقش ميه. بصوا مبطن بالشكل ده من جوه وسيليكون طبعا من بره يعني يستحمل. ده كان عامل 15 جنيه. خلاص. في عندي ايه تاني؟ اللهم صل على النبي. ده مكبس البرجر. بصوا اهو ده شكله. هو مش استانلس، ألمونيا، بس الألمونيا بتاعه يعني نضيف. ده كان عامل 45 جنيه. وده هبقى اقول لكم انا جبته منين. خلاص. في السكينة دي. بصوا سكينة بيد خشب حجم كبير. دي كانت مقاس 8. دي كانت عاملة 27 جنيه. برضو اللي هي بتاعت الازاز او الشبابيك. ليها بخاخ من هنا اهي تضغطي عليها كده وبتخلعيها عادي. ممكن تحط فيها مية بخل، ممكن تحط فيها جلانس وتشتغلي بيها. دي كانت ب10 جنيه كده. المضرب الصغنطوط دوت كان ب10 جنيه برضو. في اللي هي القواعد السيليكون دي كانت الواحدة ب10 جنيه برضو. في الصغيرين بتوعهم دول. طبعا دي فيها واحدة. دي كده واحدة بس، الكيس فيه واحدة ب10 جنيه. دي فيها 4 كانوا ب10 جنيه. دول 2 بس شكل تاني اللي عليه الفلامينكو ده. دول اهو حتى مكتوب عليهم السعر ب12.5. 2 بس، دي قطعتين بس. في اللي هي الصفاية بتاعت اللي بنحطها كده، بنعملها كليبس كده وبتتعمل في الحنفية عشان تصفي فيها الاسبونشة بتاعت المواعين. دي كانت ب10 جنيه. عجبتني برضو شكلها حلو وعملية والسيليكون بتاعها حلو. دي كانت ب10 جنيه. اللهم صل على النبي. قطعت القطاعة دي او البلانشة دي. دي كانت القطاعة دي كانت القطاعة دي كانت ب19 جنيه. خلاص اهي برضو جامدة وحلوة. دي كده الرفيع ديت. طقم التلاجة ده 3 قطع. ده كان ب35 جنيه. ده اللي هي ماركة القائد وبتفتح كده اهو. اهو حجمه كويس برضو. البلاستيك بتاعه نضيف اهو. بيخش الميكروويف، بيخش غسالة الاطباق، وعليه علامة 5 BB يعني بلاستيك صحي. وليه اللي هي الكريبسات بتاعته من الجناب اهو بالشكل ده اهو. في كمان ازازة المية دي او الزمزمية دي انا جبتها لابني الصغير ياسين عشان الحضانة بقى ينزل بقى خلاص الحضانة. دي كانت ب30 جنيه. السعر مكتوب عليها اهو. في كمان البخاخات دي كانت ب10 جنيه ودي كانت ب5 جنيه. في اللي هي كوباية بتاعت منها معيار ومنها ان انت تغسلي منها الرز. بس هي كلها خروم من جوه. دي كانت ب10 جنيه. شكلها حلو والواناتها كلها موجودة عند الراجل. في البنك وفي الروز ده في قصدي اللون ده وفي البنك وفي الموف. في كانت الوانات كتير عنده برضو حلو. دي كانت قلت ب10 جنيه. في التلات منظمات دول كانوا التلاتة ب10 جنيه. عجبني شكلهم قوي والماتيريال بتاعهم حلو تقيلة يعني مش بلاستيك خفيف. كانوا التلاتة ب10 جنيه. خلاص. في التلات علب دول صغننين كده وحلوين. دول قلت برضو البواقي اكل الجبن ممكن ادي منهم لابني ياسين الصغير مثلا. هو بيحب الفاكهة قلت ممكن احط له منهم برضك اهي كده. احط له مثلا فروت سلطات كده فيها للحضانة. عجبتني برضو. البلاستيك برضو بتاعها صحي اهو. عليه علامة 5 BB وبتخش الميكروويف وبتخش غسالة الاطباق برضو اهي. وشكلها حلو اوي صغنونة كده وشكلها لطيف اهي. تتقفل كده اهي. في الثلاث الوان بتوعها اهو. برضو هما الثلاثة دول كانوا مع بعض ب15 جنيه حتى والسعر مكتوب عليها
اهي 15 جنيه. تمام كده. في دول للتلاجة برضو، ده طقم كبير، طقم تلاجة كبيرة، العلب كبيرة. دول بيخشوا الميكروويف، وكانوا 4 قطع. الاربع قطع كانوا ب28 جنيه. بصوا دي اكبر واحدة اهو، اهو ما شاء الله، تشيل برضه اهو يعني حاجات كتير اهو. ودي التانية برضه كبيرة حلوة، بس يا رب الكليبس بتاعهم ده ما يبوظ. ودي التالتة الحجم برضه بتاعها كويس. ودي الرابعة، اصل ده قد دي، حاساها اكبر سنة صح. بس هما كده الاربعة دولت كانوا ب28 جنيه. في برضو كلنا شفناه ده اللي هو المنظم اللي هو عامل زي الدرج ده، في ناس بتحطه في التلاجة، بس بصراحة انا مش جايباه للتلاجة، انا جايباه لحاجة تانية برضو. لما اجي انظم ضرفة الخزين هبقى اقول لكم انا هحط فيه ايه. هو عجبني عشان ليه غطا كده برضو، يعني لو حطيت الحاجة فيه ما تتبهدلش، وزي الدرج اسحبه كده. والبلاستيك بتاعه صحي. ده كان من الوطنية، طبعا عارفين المنتجات الوطنية لا غبار عليها يعني. ده كان ب20 جنيه. خلاص جبت برضو اللي هو اللهم صل على النبي، العلبة دي. خلاص انا كنت بدور على اللي هي الاكبر منها، بس اللي ليها عجل طالعه كده برضو عامله زي الدرج كده وليها يد، بس ما لقيتهاش. بس لقيت دي وعجبتني والله، لقيتها عمليه يعني، قلت مش شرط ان انا اجيب اللي انا بدور عليه، خلاص مش مشكله، دي تقضي الغرض. دي انا بصراحه جايباها للرز، هي الراجل قال لي دي تشيل 5 كيلو، وعشان انا كان عندي واحده للرز بس اتكسرت، يعني اترزعت مني في الارض كده، طبعا اتشرخت خلاص، لو دخل رطوبه للرز يسوس ويبوظ. دي كانت اللهم صل على النبي كانت ب30 جنيه، بتتقفل كده من كليبسين، وبرده البلاستيك بتاعها صحي اهو. خلاص دي كانت ب30 جنيه. جبت كمان الادراج دي برضو، هبقى اوريكم انا هعمل بيها ايه. الواحد كان ب14 جنيه، دي ماركة سمارت اهو. ده كان الواحد ب14 جنيه. جبت 2 لونين كده برضو شبه بعض، البين كده حلو. جبت كمان الصفاية دي، لقيتها بالطبق بتاعها اللي تحت، قلت يعني عادي ممكن استخدمها هي كصفاية، ممكن استخدم دوت برضو لوحده. هي الاتنين دول كانوا مع بعض. كانت المصفى دي كانت عاملة 16 جنيه اهي. جبت برضو اللي هو ده كلنا عارفينه، اللي بتحط في الباب بتاع اللهم صل على النبي، اللي هي الوحدة بتاعة الحوض او تحت الحوض، في بيبقى الضلفة بتاعتها، ممكن عادي تركبيها هي كده من ورا، وبتتحط تلبس كيس كده، وممكن ارمي فيها بواقي الاكل عزكم الله الزبالة يعني، وانا واقفة كده بقطع حاجة زي ما انتوا شايفين كده، تقطعي والبواقي ترميها هنا فيها. ده كان عامل 20 جنيه. خلاص سعره برضو حلو. في برضو اللي هو المنظم الجميل ده بقى، ده انا كان نفسي فيه قوي برضو. ده كان انا جايباه، هقول لكم ده انا جايباه لايه. انا كل ما بخش اوضه عشان اروقها بتلاقيني ماسكه في ايدي البخاخه اللي فيها الجلانس، الملمع بتاع الخشب، مش عارفه ارجع تاني المطبخ اجيب الفوطه، ارجع تاني مش عارفه اجيب ايه. انا قلت انا هجمع كل المنظمات، طول ما انا داخله اوضه يبقى كل المنظفات بتاعتي محطوطه فيه، يعني مثلا احط الجلانس، المعطر، اللهم صل على النبي، ملمع الخشب، الفوطه، اذا كنت هحط منظف الارضيات يبقى في ايدي بس الشرشوبه، وده فيه كل حاجه، بدل ما افضل رايحه جايه على المطبخ اشيل واحط والكلام ده كله. ده كان سعره مش غالي برضو، وكان من الوطنيه اهو. وبرضه هو ليه استخدامات كتير يعني، بصوا هو ممكن يتحط في الحمام، تحط في الشاور والشامبو والبلسم والحمام الكريم، الحاجات دي اهو. في ناس بتستخدمه لحاجات تانية كتير. ده كان عامل 20 جنيه اهو، وحجم الكبير اهو زي ما انتم شايفين. في برضو منه الوان كتيره جدا، في الابيض وفي البينك وفي اللبني وفي الموف، بس انا بصراحه لقيت ان اشيك حاجه الابيض. خلاص ده قلت كان عامل 20 جنيه. في المصفى دي برضو عجبتني، البلاستيك بتاعها حلو،
هي مش ماركه، مش شايفه لها ماركه بصراحه، بس انا عجبتني الخامه بتاعتها حلوه كده ومحمله، وسعرها كان رخيص جدا. كانت دي عامله 10 جنيه. خلاص، وانا المصافي اللي عندي بصراحه اتكسرت، في واحده منهم اتكسرت، فجبت دي بدلها، كانت عامله 10 جنيه، سعرها رخيص جدا طبعا، فجبتها برضو اهي. في برضو جبت دول، بصوا، اللي هو السبت الرتان ده اهو، حجمه حلو جدا برضو، هستخدمه معاكم وهوريكم انا هحط فيه ايه. بصوا الوانه حلوه جدا، شكله تحفه قوي، عسوله كده. ده كان الواحد عامل 15 جنيه. خلاص اهو. في طبعا منه الوان تانية كتير جدا، بس انا جبت اللونين دول. للحمام عندي جبت الستاره دي، الستاره بتاعت الحمام دي اهي. دي ستاره حمام 180 في 180 سنتي اهي، معاها الحلقات بتاعتها برضو، الخامة بتاعتها برضو اللي هي ووتر برو اهي. ده الشكل بتاعها اهي. لا مش ده الشكل اللي مرسوم عليها يعني، وتقريبا هو، والله ما عارفه، انا مفتحتهاش عامه لسه، اما اعمل تنظيف عميق للحمام هركبها. دي كانت ب60 جنيه اهي، اسمها روكي. دي كانت ب60 جنيه. خلاص، جبت كمان دواسه. الدواسه دي عجبتني برضو، الخامة بتاعتها حلوة جدا، تحس ان هي من تحت كده جلد اهي، ومن هنا كده، عارفين اللي هو زي اللي بتحط قدام بيبان الشقة وكده. مش عارفة والله الخامة دي اسمها ايه، لو حد يعرف يقولي في التعليقات. بس هي عاملة زي البلاستيك كده من هنا، يعني تشرب كمان المية وما تزحلقش، عشان عندي الولاد لما بيستحموا ويطلعوا من البانيو يروحوا متزحلقين لو ما فيش حاجة مفروشة في الحمام. فقلت دي هخليها برضو قدام الحمام، قدام البانيو على طول اهي. حلوة تشرب المية يعني، ومش كل شوية اخدها واغسلها وانشرها، هي جلد وعلى طول بتنشف دي. وكانت سعرها برضو حلو، كانت اللهم صل على النبي ب25 جنيه. في برضو الوان اهي واشكال منها، وفي اللي مكتوب عليها ويلكم اهي. دي كانت ب25 جنيه. دي برضو جبتها للحمام. جبت الكاتل ده ماركة دريم، ده بايركس. اللهم صل على النبي، 100 يعني لتر و80، مش 2 لتر، 1500 واط اهو، لتر و80 من دريم. ده كان عامل الكاتل ده كان 189 جنيه اهو. الازاز بتاعه بايركس، هفتحه واوريكم. بص حبايبي اهو، ده شكله اهو. لان انا بصراحة اللي عندي اتحرق وصلحته، بعدين رجع الزرار من هنا باظ، وبعدين صلحته وبعدين رجع باظ بقى. فانا جوزي بيزهق من كل شوية الحاجة تروح تتصلح، قال خلاص هي كل حاجة لها عمر انفرادي. وهو بصراحة عندي من بدري، التاني اللي باظ ده عندي بقاله كذا سنة، فكتر خيره يعني اهو. بصوا اهو، ده شكله، ده كان عامل 189 جنيه. تمام. جبت ايه برضو، جبت الطقم ده انا جبته صراحة من شفت اعلاناته في التلفزيون، فاتصلت واشتريته، اللي هو كسوة الانتريه. كسوة الانتريه كده، لان انا كل شوية الانتريه عشان الولاد، وانتوا عارفين بقى لما بيبقى في البيت في عيال صغيرة يعني اجارك الله، بقع معرفش، شوكولاتة، مش عارفة، صلصة، كاتشب، الحاجات دي كلها، وانا وراهم بقى وعمالة ادعك. الطقم ده كان واحدة كنبة صغيرة وواحدة كنبة كبيرة واتنين كرسي. ده اللهم صل على النبي جالي لغاية البيت، كان اهو بس مش باين، ب660 جنيه. 660 جنيه اه. ده القماشة بتاعته قطيفة، في لكرة ما عجبتنيش، يعني اول اوردر جالي كان جايلي القماشة اللكرة، بس بصراحة ما عجبتنيش، لقيتها كده بتزحلق ومش عملية. فانا قلت له لا، انا مش هي دي القماشة اللي طلبتها في الاوردر. فرجع تاني، جابهولي تاني يوم. بصراحة الناس كويسين جدا، وتفهموا ان انا مش هو ده الاوردر اللي انا. وطبعا المكالمة بتبقى مسجلة، الاوردر اللي انت بتتصلي بتطلبيه المكالمة بتبقى مسجلة، وانا كمان تليفوني بيسجل، فالمكالمتين كانوا عندي. فقلت له لا، انا عايزاه القطيفه. وطبعا جبت اللون اللي هو قريب من الكافيه ده، لان انا عندي الستاير الستاره بتاعه الريسبشن هنا اللون ده، فقلت هيبقى قريبه برضو من الشكل. فبس مش هفرشه دلوقتي عشان انا لسه فيه كده. طبعا هو مش جاي على قد الانتريه بالظبط، هو اكبر. فانا الراجل قاعد يقول لي ايه،
هتحشريه كده يعني، سوري في اللفظ هتزنقي كده الحتت الواسعه دي، هتحشريها كده في الانتريه وتحطي مثلا عصيان او هتحطي حاجات زي كده. فانا ما عجبنيش، جت فكره في دماغي ان انا الحته الزياده مثلا هتبقى قد شبر مثلا، فهاخدها واديها لترزي ولا حد بتاع ستاير جنبنا، جنب حد بتاع ستاير هيخيطها لي وهتبقى من جوه، فبدل ما اقعد احشر ولا حاجه الحاجه هتبقى متخيطه. فهمت اقصد ايه؟ انا هبقى اوريكم عامه لما اجي اعمله يعني. خلاص، وهتبقى يعني شكله مظبوط وشكله مهندم عليه، بدل ما اقعد احشر بعصيان والحاجات دي. طبعا دي الورقه بتاعته اهي، اهو في منه المشجر وفي منه الساده. بس المشجر على فكره كله لكرة، عشان تبقى عارفين. الساده اللي هو بالشكل ده كده بيبقى القماشه قطيفه، كل اللي مشجر ده بتبقى القماشه لكرة. انا ما عجبنيش، مع ان كان عاجبني كذا واحد من المشجر، بس للاسف كان لكرة. ده كان عامل 660 جنيه. وعامه هو بيجي اعلان في التلفزيون كتير يعني. انا مش فاكره حتى رقم التليفون، او هنا رقم التليفون. هي اسمها مؤسسه المروه. التليفون حتى مش باين لان الكلام، لان ده بصوا انا جايباه، عايزه اقول لكم من امتى، عشان انا بقول لكم ان الحاجه دي مش جايه من بدري، مش جايه قصدي دلوقتي. انا مش شايفه والله لان الكتابه مسحت. بصوا كان 1/12 اهي، لو باين كان 1/12. خلاص بس كده. ودي كانت كل مشترياتي عشان رمضان وتنظيمات رمضان. يا رب يعود علينا وعليكم الايام بخير يا رب، وكل سنه وانتم طيبين. واللي يشوف الفيديو يعمل لي لايك، واللي اول مره يشوف قناتي يعمل لي اشتراك او سبسكرايب ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.